اهلين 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 عمي، يا ميت اهلين وسهلين. اهلين بالغالي يا ابو عامر. كاملة؟ مرحبا ابن عمي. لك الحمد لله على السلامة. فوتي يا بي فوتي، فوتي على بيت ابن عمك. شرف عمي. لا والله مشغول شوي. علي طلاق لتفوت، شرف. تكرم عينك. يا ميت اهلا وسهلا. يلا يلا. وينكم يا حريم؟ شرفوا. يلا. لين ابو عزو، شرف يا العين. كاملة اجيتي؟ فضيحة. اشتقت لك. الف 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 الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا حبيبة قلبي انت. كاملة سميرة خانم قلبي. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. شلون قلت لك الا ما الله يفرجها. ايه والله الله كريم. تقبريني، نورتي بيتك ومطرحك، والله البيت بلاكي مو حلو. تعي تعي تعي. الكل بيعرف مين هو ابو عامر، وانت من يوم يومك كبير يا ساري. الله يخليك يا عمي، ومعروفك هذا ما راح انسى لك اياه، لانك رجعت كاملة لبيتها، وهي شغله كثير كبيرة، كبيرة كثير عندي. كاملة رجعت لبيتها وجوزها، والحرمة بس تتجوز بيصير ما لها شيء بالدنيا غير بيتها وزوجها. كلامك سليم يا عمي، عم تحكي درر. طول عمرك معدنك ذهب، والذهب ما بيظهر الا على المحك. كاملة الله يسلمها من يوم يومها مرباية وبنت اصول. الحمد لله، هذا فضل من رب العالمين. بس انت كمان يا ابو عامر لازم تطلع وتشوف اشغالك واعمالك، ما بصير تضل حابس حالك بالبيت هون وتعمل مثل ما عملت انا. معك حق يا ابو عزو، معك حق، بس هلا مو وقتها، هو هذا بنوب وما راح يهدالي بال لحتى اشوفه غرقان بدمه وملقع قدامي واغسل عاري بايدي. ان شاء الله ان شاء الله. ولي على قامتي عليك يا ابن عمي، اجتك الضربة من اقرب الناس، كداس وفوزي. اتقي شر من احسنت اليه. والولد شو رح يصير فيه؟ الولد رح يقعد عن ستة ام كداس، لانه بكره رح يكبر وما بصير ننكشف عليه، لانه صار غريب بالنسبة لنا. معك حق، بس شو يا كاملة؟ ابن عمي كثير متعلق بعامر. هذا نصيبه، هذا نصيبه يا كاملة، والهم اللي حامله بهد جبال والله. الله يهدي البال، والله لا يسامح اللي كان السبب. الله يسمع منك. فتحية. ايه ابن عمي. ضبي اغراضك وجهزي بقشتك مشان بكره الصبح نتيسر على بيت اهلك. ان شاء الله بتكفلني يا حق. هات ايدك لبوسك. لا ما في داعي، انا المهم عندي تكوني مبسوطة ومرتاحة. بس ليكي، لو ما كان عمي ابو صافي بمقام والدي ما كنت سكنت عنده. تقبرني يا ابن عمي، تقبرني الهي. انا قايمة ضب اغراضي من هلا. لك وين قايمة؟ ماني اكل، حطي لي عشاء. يا علي، هلا تكي بيكون العشاء جاهز من عيوني.